اللهم اللهم إني إني أسألك أستغفرك أسألك أسألك علم علما علما نافعا نافعا ورزقا رزقا طيبا دائما وعملا عملا متقبلا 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم اللهم إني إني أسألك أستغفرك أسألك أسألك علم علما علما نافعا نافعا ورزقا رزقا طيبا دائما وعملا عملا متقبلا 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 ربي اغفر لي ولوالدي warhamhuma وارحمهما kama ربياني صغيرا في الجنة rabbana ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة wa fil بالآخرة akhirati hasanah حسنة وقنا عذاب النار. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.